عسلامة، مرحبا بكم في قناتي، bienvenue sur ma chaîne. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اليوم بكل حب جيت نودكم avec un pain farci très facile. هيا تبعوني كوزينه نديرو مع بعضنا. Alors كيما شفنا نبداو وصفتنا، وقبلها نعطيكم ساع les ingrédients تاعنا. هنا عندي 125 مليلتر ماء، عندي 125 مليلتر حليب، ولا تحبوا ديروها كاع ماء، تحبوا ديروها كاع حليب. 250 مليلتر تسمى كاس نشربوا فيه الماء. Alors عندي 125 millilitres d'eau، 125 millilitres de lait، عندي هنا 5 غرامات خميره، عندي 5 غرامات ملح، 5 grammes levure de bière، 5 grammes sel، عندي 4 غرام sucre، عندي un œuf entier، يسمى عندي 4 غرامات ملح وعظمه كامله، وعندي 425 غرام فرينه، 425 grammes farine. مش عارفه علاه راني نجري، تكون راح ليا الحال. دوك نبداو les ingrédients ونعاود لكم. نحطوا الماء 125 غرام ماء، نحط معاها 125 غرام حليب، نجي ندير معاها الخميره، نحركوهم، نزيد السكر، نحرك هكذا، نزيدهم العظمة complet، mélanger. نجيب ونجيب نحط الفرينة تاعنا 425 غرام، 425 farine، ونشوفوا يا تزيدوا plus يا لا. نزيدوا معاها bien sûr الملح، كاع نلموهم هكذا ونبداو بسم الله نلمو عجينتنا. بسم الله. شوفوا ها هي عجينتنا كي تلمت، ها هي. دوكا غادي نغطيها نخليوها ترتاح 40 دقيقة. Alors شوفوا نبداو الحشوه نتاعنا. انا درت مغرف زيت parce que راني régime normalement تاع cholestérol، ni زيت ni والو. درت مغرف وحده وحنقليو les légumes تاعنا. تعرفوا قاعدة تصب واحد الشتا، ان شاء الله ربي يقول لكم كي تصب الشتا هي مأمورة، ما تدعيوش عليها كي هي كي الريح، ندعيو ربي ان شاء الله ربي يفرج علينا، والناس مساكن اللي برا واللي ما عندهمش ديار ولا دارهم تقطر، ربي ان شاء الله ربي يفرج عليهم وعلينا يا رب. Alors نبداو. درت شوية زيت. Alors les légumes تاعنا شوفوا واش انا وجهنا دايرة، بصل، قرعه، زروديه وبطاطا râpée. نبدا بالبصل هو الاول، je le fais revenir هكذا، ومن بعد نكمل les légumes الاخرين بالدانه. دوك نزيد البطاطا اللي رابيناها. انا ما درت لا ملح لا والو باش ما يخرجوليش الماء، ماذا بيا يطيبوا ويدخلهم الطياب ونقعدوا ناشفين. كيف كيف نزيد الزروديه تاعنا، والقرعه parce que هادو في زوج طريين ما عندهم حاجة، خليهم يتقلاو مليح مع بعضهم. ما نوريكم. شوفوا هنا بداو يدبالوا. جبت شوف عندي شوية فلفل كحل وهنا كركم، قلت لكم شحال من خطره c'est un antioxydant anticancer وكلش، شوية ملح، وعندي هنا فلفل عكري هذاك الحار اللي مقطع اليابس، ال poivre de Cayenne. نديروهم، اللي ما يحبش يديرهم ما يديرش، vous êtes pas obligés ديروا شاني ندير هنا. نزيد نخليهم يدبالوا plus que ça. دوك نقص النار خلاص ونغطيهم حتى يدبالوا لي، وبعد نروحو نكملوا la recette نتاعنا. À tout à l'heure. هاي هنا بعد ما ريحت العجينة تاعنا، بسم الله نجي نحيها هكذا. بسم الله يا ربي. Je vais la partager en deux هكذا، نخلي هذه الجهة، نجي نحلو هذه. بسم الله. بسم الله يا ربي. نديرها presque un carré ولا ovale ولا شي حاجة. شوفوا اني حليت la pâte تاعي. انا باش ما تقولوش هذه واش ثاني اي la farce، ها حطيتها لداخل باش نسهل برك، يعني ما نوسخش les côtés باش تجيني ساهله في التعمار. بسم الله هكذا، ها قلت ساهله في التعمار، طريقه الدنيا تمشي plus facilement هكذا. نعملو كاع هذه تاعنا ب la farce. شوفوا درت شوية فروماج، هذه c'est facultatif ماشي لازم عليكم. Avant راني نسيت كنت نهضر، نجي نغطي هنا باش ما تخرجناش la farce. Bien sûr نسيي نرقق هنا ونجي نغطيها. بسم الله يا ربي، نزيد hop الزوجة ونزيد واحدة هنا، نجيب ال moule. شوفوا نسيي باش نغلقوها هكذا مليح مع بعضها باش ما تخرجناش la farce au cas où. انا شوفوا درت سنيوه papier sulfurisé. بسم الله، ونجي نهزها بشوية نحطها هنا هكذا. دوكا نروحو باش نديرو la déco. هنا la moitié تاع العجينة اللي قعدت، نجي نحل un rond، حاجة دائريه ماذا بكم رقيقه ماشي خشينه هكذا. شوفوا راني درت دائرة، نجي نقسمها في الوسط باش ندير انصاص تاعنا هكذا. هكذا نجيب هذه نسحبها هنا اولا هي الاولى، نجيب شوية blanc d'œuf، ماشي blanc d'œuf ما نديروش عليا، c'est jaune d'œuf باش نلصقوا la déco تاعنا، وباش من بعد كي نحطها j'ai pas besoin ندهن غير من الفوق تما نكون نقصت عليا. نجيب هذه الاولى هكذا، اللي عنده هادي يخدم بها واللي ما عندوش دوك نوريلو كي تعود ما عندكمش كيفاش ديروا. نجي ندير نشد منها hop، شوفوا تخرج لنا une déco hop هكذا. بسم الله هكا، شوف نجي نحلها ونديكوري هنا، نجي هنا هكذا ونحل ونلصق هكذا. شفتوا؟ نزيد لكم واحدة نخالفوهم هكذا. ودوك اللي تعود ما عندهمش باش، دوك ندير معاكم واحدة بلاش كيف كيف. شوف ها هي نحلها bien sûr باش le décor يبان لي في العجينة تاعي. نجي هنا هكذا ونخالف ونحلها، ما راكم تشوفوا هكذا. واللي تعود ما عندهاش هذا نديكوريو به، نجيو هنا ندير خط هو الاول بعد الخير هكذا، هنا نزيد نجي هنا ونعاود نولي في الوسط ندير هكذا، نزيد هنا وهنا باغي. هذه ديروها صغيرة بالموس، شوفوا ها هي، ونحلو يجينا beau décor كيف كيف نديرو معاكم. ها هي نصغروا العكام ونجي هنا ندير هكذا ونحط هكذا. نكملها ونوريكم. نجيبو le jaune d'œuf تاعنا ونبداو ندهنوهم. شوفوا هكذا. Des fois il suffit d'un rien تجينا حاجة شابه. كي طيبوا il faut le faire par amour. Moi je le fais par amour. نحب surtout العجينة، je vous cache pas، حاجة نموت على حاجة اسمها عجين. D'ailleurs هكذا نكمل ونوريكم. Bon انا حنديرها في الكوشة 170 pendant 35 minutes. تلاقاو من بعد. Bon كما كملنا درك الوصفة تاعنا، كما تشوفوا خبزنا كيفاه جانا شباب. Bien sûr ما تنساوناش des likes, des commentaires et partagez la vidéo. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous, c'est gratuit. احبكم في الله. شوفوا بعد ما قسمتها كيفاش جانا شباب. هاي la farce تاعنا وهو ها هو ومازالو سخون. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتعجبكم. À très bientôt.